أهلا بكم. معكم محمد خفاجي من قناة أسرار التاريخ. لقد تحدثنا في الحلقة السابقة عن الملك خوفو، وكلنا يعلم أن من حكم مصر بعد الملك خوفو هو الملك خفرع، ولكن هناك ملك حكم مصر بين خوفو وخفرع، وهو الابن الأكبر للملك خوفو، الملك دجدفرع. من هو هذا الملك؟ ولماذا عاش الملك في أبو رواش؟ وما سر حكم هذا الملك؟ تعالوا معنا لنكشف لكم بعض الأسرار عن الملك دجدفرع. الملك دجدفرع يعني اسمه الثابت، هو ملك مصري عاش في الأسرة المصرية الرابعة ضمن المملكة المصرية القديمة. الملك دجدفرع هو ابن وخليفة العرش المباشر للملك خوفو باني الهرم الأكبر، وهو أول من ربط اسمه مع إله الشمس رع. يعتبر دجدفرع ثالث ملوك الأسرة الرابعة، ومن الواضح أنه بعد وفاة الملك خوفو قامت منازعات على الملك، إذ نجد في قوائم الملوك التي وصلت إلينا أن الملك الذي خلف الملك خوفو هو دجدفرع، ولكن بعض العلماء ينكرون ذلك، وقد استمر في الحكم مدة 8 أعوام. وهناك أمر أدهش العالم، أنه لم يقم ببناء هرمه في منطقة الجيزة، بل اتخذ أبو رواش مكانا مختارا له لإقامة هرمه الذي تهدم الآن، ولم يبقى منه إلا الشيء اليسير. والظاهر أن سبب هذه المنازعات يرجع إلى تعدد زوجات الملك خوفو، مع العلم أنه لم يكن تولي امرأة عرش الملك مألوفا، والأمثلة التي لدينا قليلة ومعدودة، تنحصر إلى الآن في الملكة خنتكاوس في أوائل الأسرة الخامسة، والملكة سبك نفرو آخر من حكم الأسرة الثانية عشر، والملكة حتشبسوت من الأسرة الثامنة عشر. ورغم ذلك فإن الملك كان يثبت حقه في الملك حينما تكون زوجته أو أمه من دم ملكي. ولم تكن الوراثة هي الطريق الوحيد لتولي الملك، بل كانت هناك عوامل أخرى ترجع إلى شخصية الفرد وأخلاقه، أو إلى المؤامرات التي يقوم بها حريم القصر. ولذلك كانت وراثة الملك أحيانا مفتوحة أمام صغار أفراد الأسرة المالكة، بل أمام أفراد خارجين عنها بتاتا. ويظهر أن تولي فرد من غير الأسرة المالكة عرش الملك كان يعد بداية أسرة جديدة، وكان هذا المؤسس الجديد يعمل على تثبيت ملكه بزواجه من إحدى قريبات الملك
أي من الدم الملكي الحقيقي. وقد كانت التقاليد أو القانون المتبع يقضي بأن تكون الأحقية في الملك حسب النظام التالي: أن يكون الوارث للعرش ابن ملك من الدم الملكي الخالص، أن يكون الوارث للعرش رجلا قويا تزوج من ابنة ملك من دم ملكي خالص. ويتضح لنا أن تولي العرش في مصر لم تكن من الأمور الهينة، وبخاصة إذا علمنا أن خوفو تزوج من عدة نساء، وأن المنافسات قد قامت بعده بين أولاد زوجاته المتعددة على تولي عرش الملك. والظاهر أن ديدفرع لم يكن حقه في الملك قويا كأخيه كاوعب، إذ يظن أن ديدفرع كان ابن ملكة لوبية الأصل وليست من الدم الملكي، وقد تزوج من أخته حتب حرس الثانية ابنة الملكة حتب حرس الأولى، وهي المعروفة بالشقراء. ولذلك نجد أن ملامح ديدفرع تختلف عن ملامح ملوك هذه الأسرة. والظاهر أيضا أن فرع أسرته الأصلي كان في عداء ظاهر له، إن لم يكن في مشاحنات ضد تسلطه على العرش، على أنه لما توفي وخلفه أخوه الملك خفرع لم تسكت على ذلك أسرة ديدفرع، إذ قام ابنه باكارا يناهض الملك خفرع مدة أعوام بدون جدوى. وانتهت فترة حكم الملك ديدفرع بشدة الخلافات والصراعات بينه وبين أخواته غير الأشقاء، وعلى رأسهم أخيه غير الشقيق جدفحور الذي مات أيضا في عهد أخيه ديدفرع، ووجدت مقبرته بجانب أخيه كاوعب ناقصة، وقد نال منها الانتقام. خلال فترة حكمه بدأ الملك ديدفرع ببناء هرمه بأبي رواش، حيث كان مخطط هذا الهرم بنفس تصميم هرم الملك منقرع، ولكن لم يكتمل بناؤه، حيث أنه من المعتقد أن الملك ديدفرع قد خلع من الحكم بعد أن ترك لنا أجمل وأكبر تمثال في العالم، وهو أبو الهول. ولم يحدد مصيره بعد، هل مات بصورة طبيعية أم تم اغتياله وقتله. وحكم بعد ذلك أخيه غير الشقيق الملك خفرع الذي لم يكمل هرم أخيه بأبو رواش وتركه على حاله. بالفعل كانت فترة مليئة بالصراعات الداخلية على الحكم، حتى آلت أخيرا إلى الملك خفرع وبعده ابنه الملك منقرع. كان القدماء المصريين يحتفلون بذكرى وفاة الملك ديدفرع حتى نهاية الأسرة السادسة، فكان 8 من كبار الكهنة يقومون برئاسة الاحتفال بذكراه.
ومن الآثار التي عثر عليها يقتني متحف الفن المصري في ميونخ على 29 قطعة مكسورة من تماثيل من عهد الملك ديدفرع، ومن المحتمل أن تكون كلها أو بعضها من أبو رواش. وإلى هنا نكون قد انتهينا من حلقة اليوم، وإلى أن نلقاكم في حلقة جديدة بإذن الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.